في كلمة لها على هامش أشغال اللجنة الرابعة لإنهاء الاستعمار التابعة للأمم المتحدة، أعربت إسبانيا متحدثة باسم الاتحاد الأوروبي عن دعمها لجهود المبعوث الشخصي للأمين العام المتحدة إلى الصحراء المغربية ستيفان دي مستورا من أجل إعادة إطلاق العملية السياسية لإيجاد حل دائم وواقعي للنزاع المفتعل حول الصحراء المغربية، داعية في الوقت ذاته إلى ضرورة تقديم مساهمات جديدة وإضافية لأولئك الذين يعيشون في مخيمات تندوف، كما شددت على ضرورة إحصاء سكان المخيمات وتسجيل اللاجئين، وهو المطلب الذي طالما ناورت البوليساريو والجزائر للحيلولة دون تحقيقه. البراق شادي عبد السلام محلل سياسي قال إن تعقيب ممثل إسبانيا في اللجنة الرابعة يمكن تناوله من زاويتين أساسيتين تتعلقان بالتغيرات الجذرية لموقف مدريد على مستوى تقديرها للنزاع المفتعل حول الصحراء المغربية، مسجلا أن الزاوية الأولى ترتبط بالموقف الإسباني بتأييد مقترح الحكم الذاتي كحل نهائي ودائم لهذا النزاع، موردا أن هذا التعقيب يؤكد أن القرار الإسباني هو قرار دولة لا علاقة له بالأجندات الانتخابية أو المناورات السياسية في الداخل الإسباني. أما الزاوية الثانية يضيف البراق فتتعلق بموقف إسبانيا الدولي، ذلك أن الفاعل المؤسساتي الإسباني اليوم على إدراك تام بطبيعة التحديات الجيوسياسية الكبرى التي تهدد المنطقة في ظل الحرب الأوكرانية وتصاعد حدة الاستقطاب بين المحاور الدولية الكبرى وتنامي المخاطر المرتبطة بالأمن البشري كالإرهاب والهجرة السرية والجريمة العابرة للقارات والتغيرات المناخية. وبالتالي فمدريد اليوم في حاجة ماسة إلى شريك إقليمي موثوق بحجم المغرب، ويمتلك مشروعا إقليميا للنهوض التنموي في إطار تشاركي بعيدا على سياسة لي الذراع وتهديد المصالح الاقتصادية. واستمرارا في شرحه للموقف الإسباني، أشار المتحدث عينه إلى نقطة دعوة ممثل إسبانيا إلى ضرورة تسجيل اللاجئين الصحراويين في مخيمات بتندوف كأحد المرتكزات الأساسية لإعادة الثقة بين كل الأطراف لإطلاق العملية السياسية، موضحا أن هذه الدعوة الإسبانية هي تأكيد على العديد من التقارير المغربية والأوروبية والأممية التي تشكك في العدد الحقيقي للمحتجزين في المخيمات وطبيعة تكوينهم الإثني، حيث تتضارب الأرقام الجزائرية مع أرقام الميليشيا الإرهابية لتضخيم أعداد المحتجزين من أجل ابتزاز العالم لتحقيق أرباح من خلال نهب المساعدات الإنسانية الموجهة للاجئين وإعادة عن طريق مسارات التهريب في الأسواق السوداء بغرب إفريقيا والساحل في الصدد ذاته. ذكر البراق أن الوضع القانوني للمهاجرين واللاجئين في الجزائر معقد ويختلف بشكل كلي عن تطبيق اتفاقية جنيف لعام 1951 وبروتوكول 1960، حيث تتعامل الجزائر مع اللاجئين والمهاجرين على أساس قوانين وسياسات وطنية بحثة، في وقت يواجه فيه المحتجزون في الجزائر تحديات عديدة بما في ذلك قيود على حرية التنقل والحركة وتحديات في الحصول على